تحية من عند الله عليكم مباركة طيبة، مع الحلقة السادسة من سلسلة المعنى الحقيقي للإيمان. كما تعلمون ففي المصحف مصطلح الإيمان ومشتقاته، وكلها تتعلق بالعقيدة، فهي شأن معنوي فكري. في المقابل يوجد مصطلح الأمن ومشتقاته، وكلها تتعلق بسلوك وأفعال أو بشعور ناتج عن هذه الأفعال. فمن بين مشتقات الأمن والأمان نجد كلمة الأمانة. إن عرضنا الأمانة على السماوات والأرض والجبال فأبين أن يحملنها وأشفقن منها وحملها الإنسان، ليعذب الله المنافقين والمنافقات والمشركين والمشركات ويتوب الله على المؤمنين والمؤمنات. فبما أنه نتج عن هذه الأمانة عذاب المنافقين وأمثالهم والتوبة على المؤمنين، لأن المؤمن قد يخطئ ويتوب، فالأمانة هنا تعني المسؤولية العامة التي ستسأل عنها وتحاسب بناء عليها، وهو ما يميز الإنسان عن الكائنات التي لن تحاسب في الآخرة، وهو ما يسمى في كتب الفقه بالتكليف، أي الإنسان العاقل مكلف ومعني بتنفيذ الأحكام الشرعية، وسيحاسب إن خالفها. والآية التالية تؤكد المعنى: وإن كنتم على سفر ولم تجدوا كاتبا فرهان مقبوضة، فإن أمن بعضكم بعضا فليؤدي الذي اؤتمن أمانته. فالذي يستلم قطعة ذهبية مثلا بدلا عن بضاعة أعطاها لتاجر ما أو مال، فهذه الذهبية تمثل ضمانا لحقه في استرداد قيمة البضاعة. فلو دفع التاجر له قيمة البضاعة بعد فترة فيعيد له هو بدوره القطعة الذهبية، وهذا ما سماه المصحف بالرهان المقبوض، ونسميه بالعامية الشامية رهن. هذا يعني أن التاجر عرض فكرة الرهان على هذا الشخص فوافق، وبهذا يكون قد حمل الأمانة، أي وافق على أن يكون مؤتمنا. وعندما يدفع له التاجر ثمن البضاعة ويعيد للتاجر قطعته الذهبية، يكون هذا الشخص قد أدى أمانته. هذا كله وفق المصطلحات في الآيتين السابقتين: حمل الأمانة بالائتمان، ومن ثم أداها بعد حين. لكن المصحف لكي يجعل أسباب إعادة المؤتمن لأمانته أشمل من تسلمه ثمن البضاعة حصريا، عبر عن الأسباب المتنوعة بأمن بعضكم بعضا في قوله: فإن أمن بعضكم بعضا فليؤدي الذي اؤتمن أمانته، والتي تعني شعور كل منهما بما نسميه في لغتنا المعاصرة بالاطمئنان إلى أن الآخر لن يغدر به وأن حقه لن يضيع. وهذا الشعور يمكن أن يحصل بدفع التاجر ثمن البضاعة واستلامه بالتالي للقطعة الذهبية، أو يجدون كاتبا فيكتب وثيقة بينهما بدلا من القطعة الذهبية، أو يحدث أي شيء يدفع صاحب البضاعة إلى أن يطمئن بغلبة ظن شديدة على مصير أمواله. فالنقطة الأولى التي نستنبطها هي أن كلمة أمانته لم تظهر في بدايتها التعريف، وفي الوقت ذاته أضيفت إلى شخص معين، وبالتالي هي تمثل مسؤولية شخص معين عن موضوع معين، وبالتالي تكون كلمة الأمانة المحلاة بأل وغير مضافة إلى أحد تمثل المسؤولية العامة للإنسان عن جميع معتقداته وأفعاله. والنقطة الثانية هي أن الآية الأخيرة تناقض ما ادعاه أشباه المتدبرين بأن ما يتعلق بالأمان يستخدم فيه الفعل آمن، الذي نعتبره نحن متعلقا بالعقيدة بالطبع. فلو كان كلامهم صحيحا لقالت الآية: فإن آمن بعضكم بعضا فليؤدي الذي اؤتمن أمانته. آمن وليس أمن، ولكن هذا لم يحصل بطبيعة الحال. لكن أليس أشباه المتدبرين لديهم الحق فيما يدعونه، اعتمادا على السورة اليتيمة الوحيدة التي استخدمت الفعل آمن في الأمن والأمان، وهي سورة قريش؟ في الواقع كل ما قدمناه في هذه الحلقات إنما هو نوعية معينة من الضربات لحصون إبليس، ولكن إليكم نوعية أخرى من الضربات. ففي الحلقة الأولى من هذه السلسلة أثبتت للمتلاعبين بمفهوم الإيمان أن الآية التي يستشهدون بها في سورة قريش، وهي وآمنهم من خوف،
لا تصلح لتفسير عبارة آمن بالله وأمثالها في المصحف، لأنه في سورة قريش اتصل بالفعل آمن مفعول به وهو الضمير هم، فأصبحت آمنهم، بينما في آمن بالله فلا وجود لمفعول به وإنما حرف جر، وبهذا نكون دمرنا نظريتهم المتهالكة ومن نسخة المصحف ذاتها الموجودة بين أيديهم. ولكن الضرب الأشد لهذا اليوم هو أن عبارة وآمنهم من خوف لم تكتب في المخطوطة الأصلية بهذا الشكل، وإنما بالشكل التالي، أي من غير ألف المد ومن غير همزة حتى. وكذلك خطاب يعقوب لأبنائه جاء بالرسم ذاته، لأن المخطوطة الأصلية للمصحف لا تجد فيها ولا حتى همزة واحدة ولا أي ألف مد، وإنما كما أثبتنا سابقا تكون مهمة المتدبر الحقيقي للمصحف أن يقرر كيفية النطق الصحيح للكلمة، لأنه بعد أن يربط الآيات ببعضها ويحللها تضيق دائرة الاحتمالات جدا ويتم ترجيح كفة النطق الصحيح. ولمن لا يعرف ما هي المخطوطة الأصلية المقصودة فعليه أن يعود إلى حلقاتنا عن هذه المخطوطة، والتي بعضها موجود رابطها تحت الفيديو. ومن لا يعرف هذه المخطوطة فمن الطبيعي أن لا يكون قادرا على تدبر شيء من المصحف. وبما أن التعبير آمنهم من خوف ليس له شبيه في المصحف كله، أي من جهة أنه يتصل بآمن العقائدية مفعول به، لذلك ولكي لا يكون شاذا عن بقية المصحف فنعيده على الأقل إلى لفظه اللغوي المألوف وهو أمنهم من خوف. فالتعبير أمن قوما بمعنى جعلهم في أمن هو تعبير معروف جدا في معاجم اللغة العربية، ولقد تركت لك تحت الفيديو روابط لغوية تميز بين تصريف آمن وأمن وأمن، مع ذلك المجرمون يريدون أن يجعلوها شيئا واحدا. وعبارة أمن بعضكم بعضا وردت فكرتها ذاتها في الآيات التالية: فما لكم في المنافقين فئتين ودوا لو تكفرون كما كفروا ستجدون آخرين يريدون أن يأمنوكم ويأمنوا قومهم. في المنافقون في هذه الآيات ينقسمون إلى فئتين، إحداهما تود لو تكفرون، بينما الأخرى فتود أن تفعل ما يجنبها أذاكم، وأن تفعل في الوقت ذاته ما يجنبها أذى قومها، وبالتالي يشعرون بالأمان، أي يريدون أن يأمنوكم ويأمنوا قومهم في آن واحد، وهذا كله من الفعل أمن. أما لو كانت يأمنوكم تستخدم الجذر اللغوي آمن فلكانت الآية يؤمنوكم ويؤمنوا قومهم، لأنه في اللغة هو يؤمن وهم يؤمنوا وليس يأمنوا. وفكرة الأمانة ذاتها وردت في خطاب يعقوب لأبنائه: قل هل آمنكم عليه إلا كما أمنتكم على أخيه من قبل. فهنا أيضا فكرة أن تأمن فلانا، ولكن هذه المرة تأمنه على شيء محدد، ولذلك ارتبط الفعل بحرف الجر على ليوضح ما هو ذلك الشيء الذي استودعته عنده كأمانة. ففي هذه الآية يعقوب يتساءل عن منطقية أن يأتمنهم على يوسف، لكن ظهور ألف المد في بداية آمنكم عليه أليس دليلا على أن آمن العقائدية تستخدم في مجال الأمن والأمانات؟ في الواقع لن يطرح سؤالا كهذا خبير لغوي حقيقي، وذلك للأسباب التالية: أولا، لو أن آمنكم عليه تستخدم هنا الجذر آمن المتعلق بالإيمان العقائدي، لكان من الطبيعي أن تكون تتمة الآية كما آمنتكم على أخيه وليس كما أمنتكم، وهو ما يدل على أن الفعل الأول ليس من آمن العقائدي بل من أمن الدال على الأمان، وأن كل من الفعلين في الآية الأول والثاني إنما متعلقان بالسياق السلوكي الحسي لا بالإيمان العقدي. فلماذا إذن جاء الفعل الأول في الآية بصيغة تبدأ بألف المد والتي قد توهم أنها تابعة لآمن العقائدية؟ الجواب يتلخص في نقاط ثلاثة توضح أصل هذه الصيغة ومعناها الحقيقي. أولا، الفعل في الأصل ليس آمن العقائدي بل هو أأمن من الأمن،
يعقوب لم يقل هل أؤمنكم عليه كما يقال في الإيمان بالله، بل قال آمنكم، وهي في الأصل كانت أأمنكم، أي هل أعطيكم الأمان عليه، هل أأمنكم، لكن بسبب التقاء همزتين في النطق، همزة الاستفهام وهمزة الفعل، قام العرب بتسهيل اللفظ وتحويل الهمزتين إلى واحدة طويلة، وهي طريقة عربية قديمة لتسهيل النطق. إذن فالصيغة أصلها أأمنكم من الأمن، لا آمن من الإيمان. ولو أنك نطقتها أأمنكم فتكون بذلك اتبعت أصلها اللغوي، وهذا صحيح، وإن نطقتها آمنكم فتكون قد اتبعت الأسلوب الشائع في تسهيل النطق، وهذا صحيح أيضا. ثانيا، الفعل آمن العقائدي مختلف تماما من حيث البنية. الفعل العقائدي مثل آمن بالله هو فعل رباعي، وتبدأ صيغته بألف أصلية من بنية الكلمة نفسها، وليست ناتجة عن التقاء همزتين، لذلك لا تسمى هذه الألف مد بدل، بل هي جزء أصيل من الفعل تصرف وتبنى عليه المشتقات، مثل آمن يؤمن إيمانا مؤمن. أما في آمنكم فالألف ليست أصلية، بل مجرد تحويل صوتي بسبب التقاء همزتين، وهذا فرق جوهري. ثالثا، التشابه في اللفظ لا يعني تطابقا في الأصل أو المعنى. قد يظن البعض أن آمنكم من الآية مثل آمن بالله، لأن الكلمتين تبدأان بالصوت نفسه، لكن هذا خطأ ناتج عن ضعف في الحس اللغوي أو قلة معرفة بالتصريف. عند التفكيك يظهر الفرق بوضوح. هل آمنكم أصلها هل أأمنكم، أي هل أعطيكم الأمان، أما آمن فأصلها همزة ثم ألف أصلية، فالعبارة الأولى بدايتها همزتان، والثانية بدايتها همزة وألف، والفرق لا يقتصر على اللفظ بل في الجذر والمعنى والوظيفة، فالأول سلوكي أمني والثاني عقائدي إيماني. وهكذا يتضح أن الفعلين في عبارة يعقوب لأبنائه آمنكم وأمنتكم كلاهما يرجعان إلى الجذر الثلاثي أمن المرتبط بالأمان والسلوك، وليس إلى الفعل آمن المرتبط بالعقيدة. وبهذا نؤكد من جديد على أن المصحف يحوي أفعالا متنوعة، فيحوي مثلا آمن ومشتقاته وأمن ومشتقاته، بل والفعل أمن أيضا، فهم أفعال ثلاثة وليست واحدة كما يدعي المخربون المجرمون. من جهة أخرى فنحن ما زلنا في هذه الحلقات من هذه السلسلة لم نتطرق إلى شرح الفعل آمن العقائدي بعد، حيث ستفاجؤون بتفاصيله حينما نخصص حلقات كثيرة عنه، والحمد لله رب العالمين.